كان واحد يقول احنا فيشتنا مال الله منو قبل زمن السيد محمد الصدر، الفيشه اذا انشلعت شي يصير؟ تشويش. احسنت، التلفزيون بلا اي شيء، بلا اي فائدة. فاربط الفيشه يظهر بثكم امام الناس. بعد تفهمون ما تفهمون ما اعرف، ما ادري.